يقتلني اغترابي عنك، فأنا ما اعتدت ذلك. في داخل ما يشدني إليك، هذا أنت وضعته، هو منك لحن أبدي تغرده شفاه الملائكة وأجنحتهم، تعزفه أنامل الكواكب وأفئدتهم. إنه صدى خطواتك، إنه لحن السماء، أسمعه يتفجر في داخل لمسات حب فأغتذي. يهزك هذا اللحن ويدعوك إلى التوبة، لأنك آت منه أصلاً، أنت نغمة فيه، ومن دونك لا تكتمل معزفة الوجود. للأرض أيضاً ألحان أو قل غمزات، إنها إغراءات تشدك إلى أسفل، إذا رضخت لها يتناثر كيانك وتختلط الألحان ويضيع الحب، فتنسى اللحن الأبدي ذاك وتتحول عنه إلى آخر من تراب. وفي هذا الحزن والألم، لحن السماء صمت يغنى، أما لحن الأرض فكلام فارغ لا يسمع صداه. في ذاك حب إلهي لا ينتهي، وفي هذا عواطف مهترئة تبددها النسمات. هناك يتراقص القلب شوقا للقاء، وهنا ينكمش عطشانا فما يرتوي. يا رب، هبني نعمتك لأميز بين هذا وذاك، فلا أعود أنتشي بنغمات ليست بنغمات، وأغوص في وجهك وحده يا موطن كل الألحان والكلمات. يا سيد، لك عيناي ولك فمي، أعطيك أذني ولك دمي، امسحها بزيت حنانك فأطهر، ذكرني بأني في المعمودية أصبحت بجملة لك، وبأنه كلما أسرتني غمزات الأرض تردني إليك ابنا مكرما محبوبا. يا أبي الذي القلب مسكنه، أعطني ألا أخسر البنوة، لا أريد أن أعيش بعد على فضلات الصلوات المتساقطة من مسابح الإخوة. اجعل يا رب قلبي جمرة تحترق عليها النبضات، فتتصاعد بخورا زكيا يدغدغ عرشك فترحم، وتتجاذبنا الألحان إلى أن يسود الرب ويرفعنا لملاقات جماله، هناك حيث لحن المعيدين الذي لا يفتر، واللذة التي لا نهاية لها، لذة المشاهدين جمال وجهك الذي لا يوصف.